اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين عليه السلام. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد المرسلين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم جميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا الفضل العباس. السلام عليك يا باب الحوائج. السلام عليك يا علي الأكبر. السلام عليك يا علي الأسد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله. هذا مو علي. يلا حج. السلام عليكم يا أنصار الحسين.